تعرفوا ان المنصورة اول ما ظهرت كمدينة ما كانش اسمها المنصورة، كان اسمها جزيرة الورد، لانها كانت جزيرة متحوطة من النيل من 3 جهات، وكان فيها اكبر حدائق للورد في مصر. المدينة دي اللي بناها الملك الكامل، وده كان واحد من ملوك الدولة الايوبية سنة 1219 ميلادية. طب ليه اتسمت المنصورة؟ علشان انتصر فيها الجيش المصري على الصليبيين سنة 1250. ومش بس كده، شايفين الباب ده؟ اهو الباب ده موجود في المنصورة، واللي عاش وراه ملك فرنسا لويس التاسع كأسير لمدة شهر بحاله بعد هزيمة الصليبيين، لحد ما مراته بقى جت دفعت الفدية وخرجته. طب وليه الصليبيين هجموا على مصر اصلا؟ كانوا شايفين ان مصر هي اللي منعاهم من السيطرة على بيت المقدس وبتتصدى ليهم بكل قوتها، يبقى لازم نهجم على مصر. وبدأ زحفهم فعلا ناحية مدينة دمياط، وبعتوا رسالة ساعتها للسلطان الصالح ايوب وبيقولوا له ان هو يستسلم، وطبعا السلطان رفض. فدارت معركة قوية جدا بين المصريين والصليبيين، انتهت للأسف بهزيمة المصريين، وقدر الصليبيين ان هم يحتلوا مدينة دمياط. المصريين يسكتوا.